ميكانيكا الكم. أين الجسيم قبل عملية القياس؟ في الفيديو ده هعتبر إن معلوماتك عن ميكانيكا الكم بسيطة للغاية، وأشرح لك في البداية وبشكل سريع بعض المفاهيم، وندخل على طول في موضوعنا. أي جسيم وهو كيان متناهي الصغر. ممكن تعتبر إننا بنتكلم عن إلكترون. في ميكانيكا الكم بيتم توصيف سلوكه من خلال شيء اسمه الدالة الموجية، من خلال تربيع القيمة المطلقة للدالة الموجية وتكاملها بالنسبة لمنطقة من الفراغ. نقدر نحصل على احتمال وجود الجسيم في المنطقة دي من الفراغ. لاحظ إن بقول احتمال، يعني ببساطة مش متأكد من وجوده في الجزء ده من الفراغ، ولو قمت بتطبيق نفس العملية في منطقة تانية هحصل على احتمال وجوده في المنطقة دي كمان. بالتالي أصبح الأمر مجرد احتمالات، وفي الغالب هيكون مفاجأة بالنسبة لك إن أقولك إن مفيش طريقة نعرف بيها موقع الجسيم هيكون فين لو قمنا بعملية رصده. وعشان تتخيل الأمر أكتر، في الميكانيكا الكلاسيكية لو عرفت معادلة حركة عربية هقدر أقولك هتكون موجودة فين في كل لحظة. لكن الدالة الموجية في ميكانيكا الكم لا تعطينا أكثر من احتمالية إيجاده في مكان ما بدون حسم الأمر. بس مش ده موضوعنا بالتحديد. موضوع النهاردة بيتمحور في سؤال معين: طالما لو قمت بقياس مكان الجسيم في الفراغ مش هكون عارف هيكون الجسيم فين تحديدا، لكن خلاص أنا قمت بعملية القياس وكان الجسيم في النقطة إكس. طيب قبل ما أقوم بعملية القياس الجسيم كان فين؟ في 3 اقتراحات هبدأ أعرضهم عليك. أول اقتراح: هو فعلا كان في النقطة إكس قبل ما نقوم بعملية رصده، والرأي ده كان بيأيده أينشتاين ودافع عنه. بس بتظهر مشكلة إن لو الجسيم فعلا كان في النقطة دي يبقى نظرية الكم نفسها غلط، لأن زي ما شرحت هي بتحتوي في بنائها ورياضياتها على عدم اليقين، ونجحت في تفسير الظواهر المختلفة. بالتالي الرأي ده كان مستبعد، لكن كان الأمر بيدور إن في جزء مفقود في نظرية الكم هو اللي مسبب لحالة عدم اليقين دي. التفسير التاني: الجسيم مش موجود في أي مكان، ولما بنقوم بعملية القياس بنوجده ونجبره على اتخاذ موقع محدد. والاقتراح ده كان بيأيده بور وأتباعه، وتم إثباته من خلال تجارب مش هنناقشها في الفيديو ده. الاقتراح التالت: مش ممكن أصلا تسأل السؤال ده. ليه مش ممكن؟ لأن الإجابة عليه مش ممكنة. لأن عشان تحصل على الإجابة أنت محتاج تعمل عملية قياس عشان تعرف هو كان فين قبل عملية القياس الأساسية. بالتالي أصبح الحصول على إجابة هو شيء مستحيل. أكيد أنت حاسس بشعور غريب عن الموضوع ده، وخصوصا لو بتسمعه لأول مرة، بس هي دي ميكانيكا الكم.